احتضنت مدينة باريس نهاية الأسبوع الماضي الطبعة الثانية للمهرجان الدولي للأفلام الأمازيغية، الذي شارك فيه ما لا يقل عن 20 فيلما، منها الطويلة والقصيرة والوثائقية، معظمها من بلدان شمال إفريقيا. اختتم المهرجان بتكريم 3 أفلام فازت بالجائزة الأولى: فيلم أديوس كارمن وداعا كارمن للمخرج المغربي محمد أمين بن عمراوي في فئة الأفلام الطويلة، البطاقة البريدية للمخرج المغربية محاسن الحشادي في فئة الأفلام القصيرة. أما في فئة الأفلام الوثائقية فكانت الجائزة الأولى من نصيب المخرج التونسي عبد الحق طرشوني بفيلم حديث القرى الأمازيغية. حديث القرى هي رحلة في الزمان والمكان للتعريف بالمعمار الأمازيغي، بالحضارة الأمازيغية، بالثقافة الأمازيغية، وكذلك بحياة الناس في سلوكهم اليومي، في عاداتهم، في أعراسهم، في أحزانهم، في أفراحهم، في طريقة العيش. الأفلام التونسية الناطقة بالأمازيغية أو التي عالجت مواضيع تتعلق بهذه الثقافة في تونس أحدثت المفاجأة في هذا المهرجان، كفيلم الزول مرحبا للمخرج وسيم قربي. فيلم الزول أول فيلم يعني أمازيغي يتصور في تونس. بديت نصور من 2009، وقبل ما يعني توقف التصوير بحكم يعني كانت ظروف صعيبة، كان تصور كان من الممنوعات. بعد الثورة وصلت للتصوير، والفيلم هذا يتحدث على يعني هو بحث في الهوية الأمازيغية، ويعني حاولت نوثق من خلاله يعني الأمازيغ في تونس يعني كيفاش يعيشوا، بحكم أنه يعني حتى في تونس ما نعرفوش يعني على الأمازيغ ما نعرفوش حتى شيء. الفيلم المغربي أديوس كارمن وداعا كارمن للمخرج محمد أمين بن عمراوي، الذي كان من بين الأفلام الفائزة، يترجم جيدا الخطوات الإيجابية التي خطتها السينما الأمازيغية في المغرب. بعد خلق المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية بدأت الدولة كتعطي واحد الاهتمام للأمازيغية بصفة عامة، وكنظن بلي أن لحد الساعة هناك 5 أفلام أمازيغية نالت الدعم ديال الدولة، وهذا شيء وهذا مكسب. وكنقولوا حنا مازال خاص، لأن حنا ما كنطالبوش بالدعم، وإنما نطالب بسن استراتيجية واضحة لدعم السينما الأمازيغية في المغرب. وكنقولوا دائما أن الفيلم الأمازيغي جزء لا يتجزأ من السينما الوطنية، لا ديالنا ولا ديال جميع البلدان اللي فيها الأمازيغية. موريتانيا كانت هي أيضا حاضرة في هذا المهرجان بفيلم تيمبوكتو، الذي يروي فيه المخرج عبد الرحمن سيساكو معاناة هذه المدينة المالية وأهلها من بطش وظلم الجماعات الإرهابية التي تدعي التصرف باسم الإسلام. هذه المعنى تاع مش غير البقعة هذه معناتها، خاطر هذه الحكاية تاع البقعة تاع الدنيا كاملة. في كل الدنيا اليوم تصرى مشاكل مع العباد، وكيف الناس ياخذوا حاجة الدين على خاطرهم. بصح هو أول حاجة دين الإسلام، دين المحبة، المستقبل، برشا حاجات. الفيلم يحكي زاد على الحاجات هذوما، كيف الناس عايشين والاخرين ما يخلهمش يعيشوا كما يحبوا. الجزائر حضرت هي الأخرى في هذا المهرجان بمجموعة من الأفلام التي أنتجها سينمائيون شباب يشكون من الصعوبات المعنوية والمادية التي تعترض طريق الإنتاج السينمائي بالأمازيغية، كما يشكون أيضا من صعوبة الحصول على المساعدات المالية التي تخصصها الدولة لدعم السينما.
هؤلاء السينمائيون يعتبرون أن المعايير التي تعتمدها المؤسسات المتخصصة في دعم الأفلام ليست دائما مهنية وموضوعية، إذ كثيرا ما دعمت أفلام بملايين الدينارات دون أن تصبو في النهاية إلى المستوى المرجو. Tout est fermé, voilà. Pour les autres, je ne sais pas, mais peut-être c'est facile pour les autres. Vu, bon, toujours à se poser des questions par rapport à un volet financier, mais avec moi, ça n'était pas le cas. Ben, c'est une autoproduction que j'ai financée moi-même. Ben, c'est pas facile du tout. C'est très difficile. Voilà. Pour moi, c'était vraiment une expérience riche mais dure. مرحبا يسوان يسلمك يكون وين الخير؟ لا بس الحمد لله سؤال في الجو. السينما الجزائرية كانت حاضرة أيضا من خلال أفلام عرضت خارج المسابقة كفيلم السطوح لمرزاق علواش الذي يصور الحياة القاسية والعنيفة لبعض سكان العاصمة الجزائرية الذين يعيشون فوق سطوح الأبنية. C'est un point de vue particulier dans ce film. D'abord, au contraire de mes autres films, ici, il y a beaucoup de personnages. Il n'y a pas un personnage principal, il y a des personnages principaux, plusieurs. Et nous passons d'une histoire à l'autre. Il y a 5 histoires donc qui se chevauchent et qui se passent en une seule journée. بغض النظر عن نوعية الأفلام ومحتوياتها المختلفة وبعض النقائص في التنظيم، يعتبر هذا المهرجان نجاحاً كبيراً للثقافة والسينما الأمازيغية في نظر المنظمين والسينمائيين والجمهور الذين حضروه. دليلهم على ذلك أنه شاركت فيه أفلام من كل الدول التي لها أصول أمازيغية، ثم إنه نظم في قلب باريس عاصمة الثقافة العالمية. La France et Paris en particulier, il y a une forte présence depuis maintenant 2 siècles de la communauté berbère. Et puis cette communauté qui est arrivée dans les années 1840-1850, elle a donné au monde culturel français beaucoup de personnages illustres. Je pense à Jacques Villeray. Jacques Villeray est d'origine kabyle par son père. Je pense à Danny Boone, je pense à Daniel Prévost, je pense également à beaucoup d'autres artistes comme Marie-José Nat et comme beaucoup d'autres qui ont apporté leur contribution à l'épanouissement de la culture en France. باريس خاص يكون فيها مثل هذه المهرجانات، وكنتمنى من المسؤولين ديال السينما ولا بصفه عامه الناس المغاربه ولا المغاربيون انهم يساهموا في تقويه هذا المهرجان، لان الا كنشوفوا اليوم في العالم السينما الا ما موحده بحال قلنا موحده بحال هوليوود، النموذج ديال هوليوود خصك تكون بحال دير بحال هذه الافلام باش يجيك الجمهور. مهرجان الأفلام الأمازيغية الذي يرعاه الفنان القبائلي إدير يؤمل فيه أن يكون عاملاً من عوامل توحيد جهود المهنيين الأمازيغ الذين يشتغلون في هذا الميدان من أجل تطوير وتحسين السينما الأمازيغية الفتية. L'image, on ne connaissait pas beaucoup. Le théâtre, on en fait un petit peu dans les villages. Ce n'est pas du théâtre classique comme on le connaît, mais des joutes oratoires, etc. Mais filmer, réaliser, penser à l'éclairage, c'est des choses qui sont tout à fait nouvelles pour nous. Donc il est plus que jamais urgent d'essayer de ramener cette constante-là pour qu'elle puisse compléter le tableau culturel berbère. خلال هذا المهرجان طرحت إشكالية تمويل السينما الأمازيغية التي تفتقر إلى نموذج اقتصادي لتمويلها. السينمائيون والمنظمون ناقشوا العديد من الأفكار التي قد تساهم في حل هذه الإشكالية. من بين المقترحات التي حصل عليها إجماع استعمال الإنترنت لإنشاء شركات البث الحي حسب الطلب لتوزيع ونشر الأفلام.
Grâce à Internet, grâce à la diffusion des œuvres partout dans le monde avec la VOD, je pense que là, vous connaissez Netflix, vous connaissez aujourd'hui Netflix mondialement, comment il arrive à vendre ses œuvres. Donc c'est cette technologie qu'il faut maîtriser pour qu'on puisse lui assurer une diffusion mondiale en VOD payante. Et là, vous avez la planète qui est à vous. متى غي كانت جيت تيب زوره كاين اردري تشكت هذاك التوسخ راكي خصك انت تقرات هاكو دابا داك تعسو. مهرجان باريس للأفلام الأمازيغية يضاف إلى قائمة المهرجانات التي تهتم بالسينما الأمازيغية كمهرجان الجزائر ومهرجان إسني أوراغ أي التاج الذهبي بأكادير بالمغرب والمهرجان الدولي لأفلام المشرق الذي ينظم في مدينة جنيف بسويسرا. Le FIFOG est partenaire du Festival du film berbère de Paris. Nous présentons des films berbères chaque année, 2, 3, 4, 5 en compétition et en hors compétition. Pour nous, c'était une occasion de sensibiliser l'Occident qui nous englobe tous dans un monde arabe, qu'au sein de ce monde appelé faussement arabe, il y a des identités plurielles, des revendications qui relèvent des droits de l'homme, qui relèvent des droits élémentaires de l'être humain, à savoir vivre sa culture. من بين الانتقادات التي وجهت لهذا المهرجان الفتي بباريس كثرة الأفلام التي عرضت فيه ما لا يقل عن 20 فيلما خلال يومين فقط. أضف إلى ذلك كون بعض الأفلام المشاركة أنجزت كلية باللغة الفرنسية أو العربية لا أثر للغة الأمازيغية فيها ولو أنها تعالج مواضيع تتعلق بهذه الثقافة كما أن هناك من انتقد لجنة التحكيم بسبب خلوها من المهنيين السينمائيين. هذه النقائص التي تعد هيئة التنظيم بمراجعتها خلال الدورات القادمة. On va être obligé d'étendre, au lieu de faire 2 jours, je pense qu'on ira dans une première phase vers une journée supplémentaire et j'espère dans 5 ans avoir une semaine complète. Le développement, c'est d'aller également vers des partenariats avec par exemple la province du Québec. On va amener ce festival dans 4-5 mois au Québec, à Montréal, pour le projeter là-bas dans les salles. Et c'est de passer également des accords avec le Maroc, un certain nombre de régions au Maroc, pour également que ce festival puisse faire l'aller-retour. يبقى التحدي الأساس للسينما الأمازيغية أن تفرض نفسها بهذه اللغة الجميلة وتتجه نحو النوعية وتنفتح على الآخر بالتطرق إلى جميع القضايا العالمية وهموم الناس أينما كانوا كي تثبت بأن هذه اللغة شأنها شأن كل اللغات الأخرى أي بإمكانها أن تستعمل في السينما.